السلام عليكم، واش راكم خاوتي المغاربه؟ كلشي بخير؟ بصح المغاربه نتوما كفار، نتوما يهود. كيفاش تقراو القران؟ راني حاير. على بالكم حنا في الجزائر قالوا لنا نتوما كفار. سبحان الله، كيف هنايا راهم يقراو يجودوا في القران ومانيش عارف، ماني فاهم والو انايا. انا قالوا لي كي تروح المغرب تلقاهم كاع يهود، بصح هنايا راني نشوف الناس راهي تقرا في القران واللي يحفظ يحفظ. هذه في الجزائر ما عندناش، عندكم انتوما هكا في الجزائر يقراو في القران؟ ما كاش. انتوما في الجزائر قال لك اذن صلي يغلق الجامع، حق ربي ما يريح مفتوح. قال لك ما كان ni حصه ni تجويد ni يحفظ القران. قال لك اللي بغى يحفظ القران يحفظه في دارو. ماني فاهم والو انا. الله يبارك، شغل من انا بديت السعوديه. الله يبارك، على بالك حكمني واحد البوليسي داير la torche ونمشي هكا في الارض، دايرها في الارض ونمشي نحوس نحوس هكا في الارض نشوف واش كاين. قال لي واش راك تحوس يا ولدي؟ قال لي واش راك تحوس في الارض تاعي؟ قال لي طاح لك كاش كارو حشيش ولا راك تحوس عليه؟ قلت له لا لا يا عمي البوليسي، قلت له راني نحوس على كاش حاشاك كاش وساخ ولا كاش ورقه طايحه في الارض ولا، عييت نحوس ما لقيتش. شوفوا يا خوتي الارض كيفاش نقيه. شوفوا شوفوا، حاسبوني، تلقاو حاجه طايحه في الارض يا ودي تاعي. سير المغربي ما قاساش بالك انا قصت. يا ودي شو تتكسل في الارض صاحبي، تتكسل. شو تعطيها الدوري، شو تتمرغ ما تتوسخش خويا. في الجزائر وحق ربي يا خوتي، في الجزائر حق ربي غير تخرج نقي من داركم تفتح الباب يضربك الغبار، اقسم بالله الاولى ما تشوفش انت، تحسب الشمس ضرباتك في عينك والغبار بارك. الجو ملوث، الجو هذا على العام صفر. شوفوا هنا ما شاء الله، شوف شوفوا شوفوا، انتوما عندكم vélo تاع sport يا ودي، ما عندكم والو. يا بيها تقولوا المروك المروك المروك، مررت لكم ياماتكم، درت لكم القريد جمع على بيها الصحة. عمي تبون حق ربي ما نولي يا ودي. شوف ترجع الجزائر كي دبي ويصير ما ترجعش، وحق ربي ماني راجع. شوف راهم مطورين عليكم 100 سنة.